السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. أجواء النهاردة أجواء جديدة ومنظر بملامح مختلفة. السماء وفتحة في السماء كده، يعني عاملة نور على البحر. الفتحة اللي أنا عملتها حالا دي منورة من يم اليمين. هنشوف واحنا بنعمل السحب المتكتلة على بعضها، ويا دوبك الحتة دي بس اللي مفتوحة في السماء وعاملة إضاءة مباشرة على موجة رائعة هنعملها مع بعض. بحر وسماء وموجة جميلة بضرباتها. تابعوا معايا ولاحظوا وشوفوا مراحل اللوحة بتاعتنا النهاردة. بندي درجات السحاب واحدة واحدة. طبعا كل ما السحاب بيروح ليم مصدر إضاءة بيفتح معانا. احنا بندي الألوان مبدئيا فاتح وغامق، ولسه هندي التفاصيل. في اليد اليمين ده غامق لأن الفتحة اللي اتفتحت في السماء دي مضيئة، والإضاءة راحة ليم الشمال. فاليد الشمال هنلاقيه مضيء شوية، مع إن الإضاءة جاية من اليمين، ولكن بتصب إضاءتها على الناحية الشمال ومتجهة لتحت أيضا. ألوان كلها مبدئية، لسه ما اديناش ملامح. ولكن بنراعي الأماكن المظلمة أو المظللة والأماكن المضيئة. نبدأ ندي يعني شوية لون في حرارة في أطراف السحاب اللي هي مباشرة على مصدر الإضاءة، وإضاءة يعني حرارة، وحرارة يعني بنيات، برتقاليات، بيجات. موفات. ف يعني احنا بندي الإضاءة مبدئيا اهو، وبدأنا ندي بعض الملامح لكتل السحاب اللي هي ورا بعضها عاملة عمق كده. الإضاءة تحت هنا عالية شوية لأن الأشعة هتنزل على الجزئية اللي تحت دي كده، فبالتالي بتكون مضيئة شوية. وفي فتحة كده خفيفة كده في السماء في الناحية الشمال دي، عاملة شوية إضاءة كده، هتاخد السحب بتاعتها والإضاءات برضو. بنوزع الإضاءة جاية من تحت اهو، وهي طالعة لفوق كده، ونزود الإضاءة هنا. نزود الإضاءة من اليمين، ونرجع ناخد من الجسر الضوء اللي احنا عملناه ده ونوزع ليم الشمال، لأن مصدر الضوء والشمس يعني ايه جاية من فوق ومن يم اليمين. وزعنا اهو، وطبعا الإضاءة جاية من اليمين، يبقى السحب اللي على الشمال دي تاخد ايه، تتلقى الإضاءة زي ما احنا شايفين كده. الإضاءة جت من على اليمين، ولكن السحب اللي على الشمال هي اللي تلقت الإضاءة. نبدأ نحدد كتل السحاب الموجودة بالإضاءة، وخاصة السحب اللي هي يعني طالها الشمس. كل ما هنطلع لورا واليم الشمال، كل ما الإضاءة هتكون يا دوبك خط صغير كده
على الايه، على كتل السحاب. واللون اللي بنعمل بيه الإضاءة لون فيه يعني اليم الكشميري شوية، فيه أحمر، شعرة أحمر وشعرة أصفر خفيفة، لأن ضوء وحرارة. وطبعا أنا بوزع الألوان حاليا، ولكن التوزيع مش كما ينبغي. ليه؟ لأن الألوان طرية لسه. كل ما بحط اللون ألاقي يعني مش عارف أوزع الإضاءة كما ينبغي، الألوان بتبلع بعضها. فأنت بتضطر تسيب العنصر ده لما يشد شوية وتشتغل في عنصر تاني. نشتغل في المية، أدا اللون أو خط الأفق بتاع المية، وبلون أفتح شوية ونوزع واحنا جايين. بس أي حاجة كده، لأن هنا هتكون إيه، هتكون سحابة، هتكون موجة. نحدد الخطوط الخارجية بتاعت الموجة، الأوت لاين أو الخطوط الخارجية، علشان هنبدأ نحط إضاءاتنا وظلالنا داخل هذا الإطار اللي أنا بعمله ده. بدي الخطوط الخارجية خالص للموجة وأبدأ أشتغل جوه الموجة. شوف اللون طري، بتيجي تدي لون مش بيقبل معاك أهو، تضطر تحط كتير. ولكن أنا بحدد بس السحابة وأبدأ أملأ وأحط إضاءات السحاب الموجة بتاعتنا، ولكن برضو الألوان بتبلع بعضها. فبمنديل أو حتة قماشة صغيرة كده ومسحت المساحة دي علشان تقبل معايا، وبدأت أدي أضوائي. عيش معايا ولاحظ وأنا بدي الأضواء وإزاي بندمج أضواء وظلال السحابة، وإزاي الخضار بتاع المية بنحطه مع الظلال، مع الأماكن المضيئة والأماكن المظللة. بحط في الجزئية دي أخضر أهو، مية يعني أخضر يعني تركوازي كده، علشان هفتح عليه بالأبيض دلوقت ويبدأ ينتشر اللون التركوازي بتاع المية. ولكن هيكون في الحتت اللي هي يعني طالها الضوء، والحتت اللي ما فيهاش الرغوة بتاعت ضربات المية هتاخد اللون التركوازي الفاتح اللي هو لون المية. شوف معايا ولاحظ ازاي بنحطه وازاي بندرجه وازاي بندمجه مع ألسنة الموجة اللي معانا النهاردة. اللون بدأ يبان اهوت، اللي هو الأخضر التركوازي ولكن لسه غامق. بفتح واحدة واحدة وبصرخ بألواني شيئا فشيئا، وبدمج درجات الألوان زي ما احنا شايفين كده، درجة بدرجة وجزء بجزء هكذا. الخضار بتاع المية اهو، خضار بصفار وانا رايح يعمل إضاءة، الحتة اللي فيها الإضاءة، والخضار يطلع اليم فوق كده هيفتح معانا واحدة واحدة. شوفوا لحظة، طبعا هنا كتلة مية حطيت ظلها الأول، كتلة مية الموجة وهي يعني طالعة كده، في أجزاء منها انجلبت بالفعل، فلما انجلبت عاملة شلال وعاملة رغاوي عالية خالص هتبقى مضيئة. شوف معايا واحنا بنعملها ازاي. الموجة طالعة ولكن قبل ما نشتغل في الموجة قلنا نعمل التأثيرات اللي ورا الموجة، اللي هي الأمواج البعيدة اللي هي بعيد عن الضوء، غامقة برضو ازاي علشان هنفتح عليها تاني. كل ما بنروح بعيد بعيد عن الضوء الألوان بتظلل أكتر وبتبقى أغمق أكتر. وبرضو التأثيرات اللي هنا في
في الناحية اليمين برضو من الموجة بنعملها علشان الموجة دي هتطرطش وهتكون يعني مدارية جزء من اللي ورا. الفتحة اللي فوق في السماء منورة حتى على ايه مسطح المية البعيد، ادت لنا اللقلقة اللي احنا شايفينها دي. بنحط الأماكن المظللة علشان هنوزع من الظل ده، وهنحط عليه إضاءة وندمج الظل في الإضاءة. والفاتح طري اللي أنا بحطه ده مش أبيض خالص، ولكن أبيض معكر بموف ورصاصي علشان لسه ما حطيتش الإضاءة الأعلى، الأوفر، الضوء الأقوى ضوء لسه هنحطه، ولكن واحدة واحدة بنحط الإضاءات عشان ندمجها في الظلال اللي احنا حطيناه، سواء كانت ظلال مدية للخضار التركوازي ده أو ظلال مدية للموف الغامق. بندمج المية في بعضها علشان هنبدأ نفتح واحدة واحدة في الأماكن المرتفعة. بندي الخضار اللي هيكون تحت الإضاءة، وادي كتلة المية اللي انجلبت قبل الكتلة الكبيرة دي، كتلة تانية صغيرة كده انجلبت بالفعل، فعملت زي شلال كده ملفوف وانجلب على مساحة المية اللي تحته. شوف احنا بنعمل وبندرج الإضاءة بتاعة الموجة اللي انجلبت دي بشكل رائع ان شاء الله. الرغوة اللي هي بتكون محيطة بالموجة، الجزء اللي انجلب بالفعل. طبعا في موج ورا بندي برضو الإضاءة بتاعته مبدئيا اهوت، ولسه هندي الكتلة بتاعته اهو. وش كل لسان من الموجة البعيدة بنديله الإضاءة بتاعته اللي هي مواجهة، وبنبدأ نسحب بالإضاءة وانت نازل هكذا. هنا هنفتح المية شوية لأن الإضاءة اللي ورا دي عملت شفافية في المية، فبتدينا اللون التركوازي الفاتح اللي احنا شايفينه ده. ولكن بنفتح واحدة واحدة اهو في الأماكن المضيئة، وبندمج في الحتت المظللة اللي احنا حطيناها. طبعا المية هتبان مجسمة دلوقتي معانا لما نبدأ نفتح الجزئية اللي في الوش دي. هنا المية أرق فالضوء أثر فيها شوية من ورا، أما المجسم اللي على شمالك ده غامق، مجسم تقيل، مية تقيلة، فالشفافية فيها أخف شوية، فواخدة اللون التركوازي أغمق سنة صغيرة. طبعا المية من فوق مرغية، فأنا بحط ألوانها واحدة واحدة عشان لسه هفتح في أطرافها اللي فوق، وأنا نازل بنزل بغامق واحدة واحدة. حطينا ظلال الرغاوي، نبدأ نحط أضواءها. والمية زي ما قلنا مجسمة زي أي مجسم، لها سمك ولها نواحي في الإضاءة ونواحي تانية في الظل. زي ما قلنا بطن المية يعني بطن الكتلة فيها المية رقيقة فشافة إضاءة الشمس. أما الجنب بتاعها أو المجسم بتاعها اللي في الجنب اللي على شمالك ده سميك، فالإضاءة فيه أضعف شوية زي ما احنا شايفين. والمية نازلة بألسنة وضربات، المية بتضرب في بعضها.
فعاملة ألسنة، وألسنة يعني فيها الرغاوي فبتكون فاتحة شوية. وحتى الرغاوي فيه يعني في الظل وفيه في النور، فلازم ناخد بالنا من الكلام ده. يعني الحتة دي فيها اديت اللون فيه صفار شوية، صفار خفيف خالص، لأن ده معرض للإضاءة أهو. وهنبدأ ندمجه علشان هندي على الحتة المرتفعة، الاسطوانة المرتفعة، فالمية عاملة زي اسطوانة كده أو شبه اسطوانة، فالبمبيه بتاع الدائرية دي هياخد إضاءة فاتحة خالص، وهي برضو عاملة كتل، فكل كتلة بندي في المقدمة باللون الفاتح، وبناخد بالألسنة منها واحدة واحدة، وبنرجع لورا ليم الظل. وده كتلة اهي، وده كتلة، وده كتلة، 4 كتل هم ورا بعض، وبناخد ولا أكتر كمان في كتلة صغيرة تانية زيادة اهي. وكل كتلة ادينا الإضاءة الأعلى في مقدمتها، والصفار بالخضار. شفت بدأت الألوان تمتزج ازاي؟ وفي الحتة العالية دي المجسم العالي ده في الإضاءة، فخد إضاءة أعلى ازاي. وطبعا في أجزاء متباينة طرطشة، المية مطرطشة طالعة، عملناها بلون مظلل أبيض مظلل قبل ما نعمل الطرطشة اللي احنا حطيناها الآخر دي. بنفتح الجزء الأمامي للمية، أما المجسم الجانبي ده محافظ عليه، يعني حتى لو فتحته سايبه يعني مظلل برضه زي ما احنا شايفين. وبعض الرغاوي اللي قدام الموجة بنعملها باللون الموف الفاتح، وضربات بانسيابية كده متعرجة راحة جاية، وبناخد من كل ضربة حطيناها بنوزع الضوء بتاعها واحنا نازلين لتحت، عشان تديك الامواج اللي هي ورا بعضها دي. لسه السما دي هنرجع لها تاني بعد ما نخلص الشغل في المية. هنرجع للسما نفتح فيها اكتر، ونعمل اشعة نازلة على المية دي من فوق، من من الثقب اللي احنا عملناه ده، او الحتة المفتوحة من بين السحاب. هنزود الإضاءة شوية في الآفاق البعيدة دي، لأن الشعاع هينزل على الحتة دي. هنشوفه دلوقتي واحنا بنعمل السما، بنكمل ملامح السما. هننزل شعاع من فوق نازل على المنطقة دي، فعامل إضاءة هكذا. نبدأ نزود الإضاءة اهو في السما تاني، وندمجها هكذا. إضاءة جاية من اليمين، والشمس بتبدر أضواءها كل ما رحنا ليم الشمال. والحتت الرقيقة اللي في السحاب شافة إضاءة الشمس، ومتأثرة بإضاءة الشمس. والسحابة دي في المواجهة كده يعني طالها
بعض الإضاءة كل الأطراف اللي في السحب اللي هي طالها إضاءة بتاخد بشكل خفيف كده، وتلاحظ إن الإضاءة اللي احنا عاملينها بعيد إضاءة باردة بلون رصاصي ما فيهوش الحمار. وطبعا في بعض السحب الرقيقة فبتكون شفة الإضاءة، بنعمل برضو ليها إضاءة خفيفة كده. وهكذا في أماكن تجيلة فيها السحب تجيلة فبتكون غامجة وعاملة ظل أعلى زي ما احنا بنعمل حاليا. ولكن هندي بعد كده للكتلة دي إضاءات هكذا، كتل فوق كتل، وكتل رقيقة وكتل سميكة، فبتدي أضواء وظلال زي ما احنا شايفين كده. مجسم وطالع منه حروف خفيفة كده، الأجزاء اللي طالها إضاءة. نبدأ ندي وننزل أشعة الشمس. بننزلها ازاي؟ بطريقة تريحك. بتدي لون بفرشة اهو، هوريك دلوقتي. بتدي لون بفرشة وبتسحب بفرشة تانية. ندي لون اهو رصاصي فاتح بفرشة، وبالفرشة التانية ما فيهاش لون، ونسحب منها عشان ما تليسش معاك وما تحطش لون كتير. لون اهو، وبسحب منه بفرشة تانية ما فيهاش لون. ونفس الكلام في الناحية التانية اهو، ادي اللون اهو، وبفرشة تانية وبنسحب. اقتربنا بالكاميرا خالص اهو عشان تشوف الحركة دي. بالشكل ده يديك الشعاع بسهولة. والحتة اللي اتعكرت في الموجة بنزود لها اضاءة تانية، واضاءة بضربات زي ما احنا شايفين كده، لان دي مية وطرطشة. وبعد ما ادينا الاشعة بعض ملامح السحب يعني تضررت، بنزود الإضاءة تاني اهو، وبنعدلها تاني علشان نختم رحلتنا باللمسات البسيطة الأخيرة دي. وبفكركم الإعجاب دعما لنا كي يستمر الخير على أيديكم، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وأفكار ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.